السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليس بعيدا عن وظيفة النائب البرلماني يقف المفتش العام جنبا إلى جنب في جهده الرقابي مع مجلس النواب العراقي، فيصنع حالة من تكامل الأدوار وتبادل المهام في مواجهة الفساد ومحاربته ومراقبة الأداء وتقويمه وضبط بوصلة المؤسسات ورصد فعالياتها الوظيفية، وهذا ما يجعل الدولة في مأمن من تدهور النظام وتفكك الإمكانيات عبر رقابة مباشرة دائمة تتمتع بالمرونة وسرعة التعاطي مع المجريات العملية التشغيلية اليومية. إن الرقابة على الأموال العمومية تشكل في كل المجتمعات الديمقراطية أحد الركائز الأساسية التي يقام عليها صرح الحكم الرشيد، بحيث يمكن اعتبارها عاملاً جوهرياً في إصلاح الدولة والمجتمع، وأداة مهمة لترشيد وتدبير الموارد المالية والبشرية، بل مدخلاً أساسية لتحقيق التنمية. وعلى غرار باقي دول المنطقة يتمتع العراق بأجهزة رقابية متنوعة ومتعددة ومختلفة التخصصات، فهناك الرقابة البرلمانية والرقابة القضائية والرقابة الإدارية أو الداخلية المفتشيات، والقاسم المشترك بين كل هذه الأنواع والأجهزة المسؤولة عنها هو تحقيق الأمن الاقتصادي والإداري للدولة، وهي وظيفة سيادية عليا. لقد مر العراق بظرف حرج وحساس واستثنائي طوال سنوات ال12 الماضية، وكان الموقف استثنائيا بكل ما تحمله الكلمة من معنى، وحصل خلل واضح في دوائر العمل، وكانت هناك محاولات جادة بين الحين والآخر على ردم الهوة بين الضبط والانحراف، غير أن مكانة الفساد كانت قادرة على البقاء والتغول والمكوث في منظومة الدولة فترة طويلة، فهي تكمن في فترات المعالجة والمراقبة والمتابعة، وترفع رأسها حين يغيب الرقيب والمحاسب، وتجوع النفوس المريضة إلى أموال الشعب وممتلكاته. إن وجود العراق في آخر قائمة الدول في معيار منظمة الشفافية العالمية يعد أمراً مخجلاً ومؤلماً في نفس الوقت، فالعراق الذي يمتلك السمعة الحسنة والمكانة المرموقة بين دول العالم في كل المجالات لا يليق به هذا الموقع المتدني في سلم الجودة الدولية في كل المجالات، وفي مقدمتها النزاهة والشفافية. وبناء على ذلك لم يعد بمقدورنا كمجلس نواب الصمت والتردد لمكافحة هذا الوباء الخطير وهذه الكارثة المتجددة، فمن غير المعقول أن بلداً تدخل له ميزانية تقترب من $1,000,000,000 في العقد الماضي تتبدد بهذه الطريقة المفزعة مقارنة بحجم الإنجاز والعطاء، وهذا ما يتطلب مراجعة جادة وجريئة وحقيقية لقياس حجم المدخولات مقارنة بحجم الإنجاز، وهي مهمة تتحملها مؤسسات الدولة الرقابية وفي مقدمتها مجلس النواب ودوائر المفتشين في الوزارات، ولا بد من الشروع في البحث عن جذور الفساد ليس في الوقت الحالي فحسب، بل وبالأثر الرجعي. أيتها السيدات، أيها السادة، إن الرقابة التي تتولاها الإدارة بنفسها عن طريق آلية التفتيش هي رقابة لاحقة أو بعدية تتم بعد تنفيذ الميزانية، وهدفها ليس الحيلولة دون وقوع أخطاء وحسب، بل
الكشف عن تلك الأخطاء بعد وقوعها لإحداث وتحقيق الزجر التي تؤدي بالنتيجة إلى تحقيق النزاهة والحد من الفساد. إن المطلوب منكم كبير وكثير وخطير وحساس، وهو على درجة من الدقة والأهمية ما يتطلب منكم الشجاعة والإيمان على ممارسة مهامكم دون مجاملة أو محاباة أو خوف أو اعتبارات. فالجهاز التنفيذي كبير وهو معرض لكل أنواع الخلل ومنه الفساد، والدولة تعقد أملها بكم لنيابتها عن الشعب في أداء هذه المهمة السيادية وتقديم هذه الخدمة للوطن ومقدراته وحقوق شعبه الذي عانى طوال عقود من الزمن بسبب العوز والحاجة، وما ذلك إلا لأن المال حين ينحسر عن مجموعة من الأمة فليس إلا لأنه تكدس عند مجموعة أخرى. إن منظومة القيم والأخلاق التي نستمد ركائزها من أدياننا الحنيفة تقف إلى جانبنا في مواجهة المفسدين، وتعزز جهدنا في الضرب على أيديهم ومنعهم من أكل أموال الناس بالباطل. قال تعالى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. ومن هنا لا بد من العمل معا على تطويق الفساد وتجفيف منابعه كما الإرهاب، فهما وجهان لعملة واحدة عنوانها سحق الناس مرة بسلاح الرصاص وأخرى بسلاح الجوع والفقر، ولا فرق بينهما، فكلاهما يعمل على هدم مقدرات الأمة البشرية والمادية. ومن هنا أدعو الجهات التشريعية إلى مراجعة عقوبات الفساد وتشديدها لتتلائم مع حجم الضرر الناتج عنها وعن مسبباتها. وأخيرا لا يفوتني أن أقدر باحترام كل الجهود التي قدمتها هيئة النزاهة والمفتشين العامين ولجنة النزاهة البرلمانية في الكشف عن حالات الفساد، وهو جهد غير قليل تشكر عليه المؤسسات، ونطالب منها بالمزيد ونعول على أدائها، ونتمنى أن يوثق هذا الجهد بتقرير فصلي يقدم منها ومن الجهة البرلمانية بشكل فصلي عن حجم الأموال التي استطاعت إعادتها لخزينة الدولة من عمليات الكشف عن الفساد، وأن يكون ذلك متوازيا مع حجم الضائعات من الموارد ليكون بمقدورنا تضييق مساحة حركة الفساد في البلاد وإعادة الأمور إلى نصابها. سعيد بلقائي بكم وتمنياتي لكم بالتوفيق والنجاح في عملكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.